في هاد الصفحة هادي غادي نشوفو الكمالة ديال لا غرامير، لا فراز ديكلاراتيف اي لا فراز انتروغاتيف الحصة الثانية، ونشوفو الكمالة ديال الكونجوغيزون لي فيرب دو دوزيام جروب او بريزون دو لانديكاتيف، يعني الحصة الثانية. نشوفوهم بجوج في هاد الفيديو. إذا غرامير، لا فراز ديكلاراتيف الجملة الإخبارية، et la phrase interrogative والجملة الاستفهامية. الحصة الثانية. Je me rappelle تذكير بقاعدة. Complète la règle. Une phrase جملة qui apporte une information اللي كتجيب لنا واحد الخبر أو معلومة، ou raconte un événement ولا كتحكي لنا على واحد الحدث. est une phrase déclarative هي جملة إخبارية. elle se termine كتكمل par un point بواسطة نقطة، كتكتمل بنقطة. إذا الجملة الإخبارية هي اللي كتعطينا معلومة أو كتعطينا خبر أو كتعاودنا على واحد الحدث وكتكمل بنقطة. Une phrase qui pose une question، شفنا في الحصة الأخرى الجملة اللي كتطرح سؤال. est une phrase interrogative هي جملة استفهامية. elle se termine par un point d'interrogation تنتهي بنقطة الاستفهام أو علامة الاستفهام. أتدرب. je m'entraîne. transforme حول la phrase déclarative الجملة الإخبارية en phrase interrogative. حولنا الجملة الإخبارية العادية اللي كتنتهي بنقطة حولها لنا إلى جملة استفهامية. nous observons les joueurs de boules. نحن نراقب ولا نشاهد لاعبي الكرة الحديدية. إذن هذه جملة إخبارية. نحن نراقب لاعبي الكرة الحديدية كتنتهي بنقطة وفيها خبر ما فعل السؤال الأول. كيقولك حولها لجملة استفهامية اللي بحال تكون هذه جواب على السؤال. مثلا أنا اخترت لكم qu'est-ce que nous observons، ماذا نراقب، ماذا نشاهد. الجواب ديالها nous observons les joueurs de boules. ماذا نشاهد أو ماذا نلاحظ ولا ماذا نراقب. نراقب لاعبي. إذن هذا ماذا qu'est-ce que دي من أدوات ديال الاستفهام. ماذا نراقب هنا، أو تقول est-ce que nous observons les joueurs de boules. oui غيكون الجواب ديالها oui. هل نراقب لاعبي الكرة الحديدية؟ نعم oui nous observons les joueurs de boules. كاينة مجموعة من أدوات ديال الاستفهام اللي ممكن تستعملها. أنا اخترت لكم هاد الجوج هادو. complète avec le signe. أتمم باستعمال le signe de ponctuation qui convient باستعمال علامة الترقيم المناسبة. علامة الترقيم نتوما كتعرفوهم، نقطة، فاصلة، فاصلة منقوطة، علامة استفهام، علامة تعجب، مجموعة من علامات ديال الترقيم. اللي كيهمنا هنا هو اللي شفنا في الدرس السابق هو النقطة وعلامة الاستفهام أو نقطة الاستفهام. Qui veut jouer à la toupie؟ شكون اللي باغي يلعب ترايمبو؟ Qui veut jouer à la toupie؟ إذن هذا سؤال، شكون باغي يلعب فيكم لا توبي ترايمبو. الجملة الأخرى les loisirs sont importants. تمضية أو الترفيه في أوقات الفراغ هو أمر مهم. إذن هذا خبر ما فيه لا سؤال لا هذه. إذن عندنا نكملو باش نقطة. chacun doit respecter les règles du jeu. يعني هنا كنعطيو واحد تعليمات تاع واحد كل شي خصو يحترم
قوانين اللعبة. إذا ما فيها السؤال، إذا هذا كنتسالي بنقطة. ما فيها السؤال، ما فيها تعجب، جملة تعجبية، إذا كتسالي بنقطة عادية. Dozo la conjugaison. Les verbes du deuxième groupe au présent de l'indicatif. أفعال ديال المجموعة الثانية في الزمن الحاضر. قلنا بأن أفعال ديال المجموعة الثانية هما اللي كيساليو إي وكيكون عندهم في بريزون في نو كيكملو كنسمعو فيها الصوت ديال سون. نو فينيسون مثلا، نو شوازيسون، ومع فو فينيسي، فو شوازيسي. نكملو لا ريغل، كومبليت لا ريغل، نكملو القاعدة. بور كونجوغي، باش نصرفو ان فيرب فعل دوزيام جروب، ديال الدوزيام جروب، فعل ديال المجموعة الثانية، au présent في الحاضر، il faut يجب enlever تحيد تقلع ir تحيد ir et ajouter وتضيف وتزيد les terminaisons. les terminaisons خصكم تحفظوهم كما قلنا المرة أخرى. is je، tu فيها is، il ولا elle فيها it، nous فيها ils sont، vous issez ou il avec s ou le elle avec s، is. Je m'entraîne. Complète avec le pronom qui convient. هنا le pronom qui convient نعرفوه من خلال الضمير المناسب. هادو ضمائر les pronoms باش نعرفوهم بلي terminaisons. لاحظ قلنا je، tu، il، nous، vous، il avec s. هنا كتشوف التي، شتي التي، إذا شنو غيكون هنا؟ ملي كتشوف التي يعني غيكون il ولا elle. il obéit هو يطيع. nous franchissons شتيها ملي كتكون ils sont يعني راها nous. il ou elle agissent من تشوف ENT فين شتيها هنا، إذا il ولا elle. gravissez فين شتيها هنا، إذا شنو صالحة هنا vous. فهمت؟ complète avec le pronom qui convient. لاحظتي أنهم بالترتيب اللي حفظتيهم غتعرف ديرهم. conjugue les verbes au présent de l'indicatif. صرف الأفعال في الزمن الحاضر. نو احنا قلنا نرجعو لنفس اللائحة لي تيرمينيزون راه نفسها. ملي كتقول نو وابلودير في دوزيام جروب، اذا نو خصها تكمل بإيسون، تحيد اي ار ودير إيسون. اذا ابلودير حنا حيدنا له اي ار ودرنا هاد إيسون هادي حطيناها لصقناها. لاحظتي محيدة اي ار ونسقنا إيسون. هنا اوبيير وكاينه ال، اذا غتكون عندها اي تي، نحيد اي ار وندير اي تي. حنا حيدنا اي ار ودرنا اي تي. يعني هذه ببساطه خصك تحفظها، ما عندك ليها لان غتستعملها في كلشي. ملي كتلقى فو مع فينير كتقلب على فو هنايا هي هاد اي سي، وقالت لك القاعده حيد اي ار ودير هاد اي سي. اذا فو فيني سي de préparer votre matériel. إذن أمور واضحة جدا.